هذا الايميل اللي وصلني اشي اسمه Cease and Desist Letter. اشي في القانون بيعتبروه زي التهديد. والمبلغ تاع $10 مليون هو مبلغ محطوط عشان يخوفني. أول إشي رمضان مبارك علينا وعليكم يا رب. حبيت أهنيكم بمناسبة دخول شهر رمضان المبارك، وبعرف إنه صار له كم يوم رمضان، بس ما صح لي أبارك لكم غير بهذا الفيديو. ولا تنسى عزيزي المشاهد إنك تشترك بالقناة، لأنه هالإشي بدعمني بشكل ما تقدروا تتخيلوه. في تاريخ 11/2/2026 نزل فيديو على قناة أحمد أبو الرب بعنوان استكشفت جزيرة أبستين. هذا الفيديو نجح نجاح جدا قوي لأسباب منطقية. أغلب الناس عرفوا بقضية أبستين، وأكيد فيديو زي فيديو أحمد أبو الرب اللي بيقتحم فيه الجزيرة راح يشبع فضول الناس حتى لو كان بإشي بسيط ويخليهم يدخلوا على الفيديو. وكونه 90% من المصايب اللي عملها أبستين كانت على جزيرته، فالناس عندها فضول تعرف ايش وضع جزيرة أبستين. أحمد أبو الرب فعلا سواها ودخل على جزيرة أبستين، بس ما بتوقع انه كان حاسب حسابه انه الفيديو تبعه ينجح لهاي الدرجة. وخلال فترة بسيطة قدر انه يوصل الفيديو 10 مليون مشاهدة، واغلب مشاهداته كانت عربية. يعني الفيديو نجح عربيا قبل ما حتى يوصل عند الأجانب. بعد كم يوم من تنزيل فيديو أحمد أبو الرب واللي هو عن جزيرة أبستين، وصلوا ايميل، وهذا الايميل كان عبارة عن تهديد: يا اما بتحذف الفيديو يا اما رح تنحبس وتتغرم بغرامة واللي هي $10 مليون. احمد ابو الرب انصدم لما اجى الايميل وعرف انه جاب العيد بنفسه. وبصراحة انا ما بعرف كيف بيتعاملوا بقوانين امريكا، بس اللي بعرفه لو الامن شافه بهذيك الجزيرة كان مسموح له يستخدم الاشي اللي موجود بالفيديو على احمد ابو الرب، وهذا الاشي موجود بقوانين امريكا وما بتحاسبوا عليه. حبيت احكي لكم هاي المعلومة عشان تعرفوا انه احمد ابو الرب كان حيجيب العيد بنفسه اساسا من اول ما دخل الجزيرة. المهم انه احمد ابو الرب وصلوا الايميل، وتتوقعوا انه راح وخفى الفيديو؟ لا، راح وعمل له دبلجة صوتية، يعني صار الفيديو مترجم باللغة الإنجليزية. وبهاي الحالة راح يوصل الفيديو لأي شخص حاط لغة تليفونه بالإنجليزي. يعني غالبا اليوتيوب راح يطلع فيديو أحمد أبو الرب مقترح للناس اللي عايشين بأمريكا وغيرها، نفس اللي بيصير معانا بفيديوهات مستر بيس. بعدها أحمد أبو الرب طلع ووضح موضوع الإيميل اللي وصله، وحكى إنه هاي غالبا رسالة تحذيرية، ولحد الآن هو ما بيعرف إيش حيصير، بس راح يستنى ويترك الفيديو عام ويشوف إيش اللي حيصير بالأيام الجاية. طيب، كثير ناس خايفين علي عشان الايميل اللي وصلني، فخليني احكي لكم شو الخطة. هذا الايميل اللي وصلني اشي اسمه Cease and Desist Letter. اشي في القانون بيعتبروه زي التهديد. والمبلغ تاع $10 مليون هو مبلغ محطوط عشان يخوفني. فاللي قررت اعمله انا اني اخلي الفيديوهات ما احذفها، واستنى اشوف ايش رح يصير في الايام الجاي. اذا حسيت الوضع تفاقم بلغي الفيديوهات، فحتلاقوا الفيديوهات فجأة لغت. اذا حسيت الجماعة خلص نسيوا الموضوع او هيك، الحياة حلوة. حكيتها من قبل وبرجع بعيدها، محتوى أحمد أبو الرب الجديد الناس بتحب تشوفه لأنه متنوع وأفكاره جديدة على اليوتيوب، وقدر للأمانة يثبت نفسه بين اليوتيوبر هو وأخوه عمر. وهذا الاشي أحمد أبو الرب طلع ويتكلم عنه وشكر متابعينه عليه إنه خلال 4 سنوات غير محتواه ونجح على عكس كثير يوتيوبر. بدي استغل هاي الفرصة عشان احكي مع متابعيني القدماء. بتعرفوا انه مر 4 سنين على يوم تغيير المحتوى هداك؟ سبحان الله، يعني من أصعب السنين اللي مرت علي. كثير في يوتيوبرز في العالم فشلوا لما قرروا يغيروا محتواهم، بس اليوم بقدر أحكي إنه عملية تغيير المحتوى تاعتنا نجحت، ونجحت لأنكم أنتوا ضليتوا في ظهري وثقتوا فيه واستنيتوني عبل ما أتعلم وأفهم هذا المحتوى الجديد اللي بدي أعمله. اليوم عم بطلع محتواي وأنا مو مصدق إنه أنا عم بعمل محتوى هادف محتوى مفيد، محتوى مفيد للبشر، مع انه اكثر محتوى منطقيا لازم اعمله، اكثر محتوى مناسب لشخصيتي هو هذا المحتوى. وبس هاي كانت الاخبار اللي معانا لليوم، ولهون بكون انتهى الفيديو عزيزي المشاهد. بتمنى تعمل لايك وتشارك الفيديو مع اي شخص بتحبه، وبشوفكم بالفيديو الجاي.